ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. راني طليت عليكم العشية هذه بوصفه خبز بالزيتون والفرماج، وصفه ما فيها ni دلك ni عجن، ما فيهاش البيض. هنايا عندنا 500 غرام فرينه، قيس 4 كيسان فرينه، 4 كيسان فرينه يعني 500 غرام فرينه، مع ملعقة كبيرة سكر، مع 3، مع ملعقة كبيرة خميره الخبز، 3 مغارف كبار تاع الزيت. انا درت لكم بيديا 3 مغارف تاع الزيت والملح bien sûr. انا هنا زدت اضافه اعشاب عطريه، نحب الاعشاب العطريه parce que اعشاب هذو شغل صحيين. درت شوية، تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش، ماشي pas obligé. نجمع هنا البنات ما نجمعوش بالماء باش ما درناش البيض، نجمعو بالحليب. انا داري كاس وتقريبا 2 كيسان تاع حليب. مع الاخر نزيدو ملعقة خل، من المستحسن اذا عندكم الخل الابيض، ما عندكمش الخل الابيض ديروا خل احمر عادي. الحليب bien sûr دفيناه، راهو بارد الحال دوك، مازال بارد الحال. تحصلوا هنايا، انا هنا تحصلت على 7 خبزات كبار شوية. نتوما تقدروا تحصلوا اذا وزنتوهم، يعني من الناس اذا كنتم من الناس اللي توزن يعني الخبز، تحصلوا على 10 خبزات صغار، يعني كل خبزه الوزن تاعها 90 غرام. اللي وصلت لهنا ما تنسايش بهذاك ال j'aime، ال commentaire، فضلا وليس امرا. تعرفوا رمضان et tout، رانا نشقاو et tout، ولا غير المونتاج التصوير et tout، نتوما شجعونا. يعني العجينة هذه عجينه لازم تحصلوا على عجينه تلاصق في اليد باش الخبز تاعكم يجي طري ويجي خفيف. لازم العجينة تلاصق في اليدين، كي تخمر تولي تشد روحها شوية. الوصفة هذه سهلة معنا، ما تعجني ما تدلكي، قلت لكم ما فيها البيض، ما فيها مارغرين، ما فيها والو. وصفه جد اقتصادية وبسيطة جدا. هكذا هذا هو القوام تاع العجين تحصلوا عليه. مع الاخر نزيدو ملعقة خل. الخل هنا يعتبر محسن في الخبز والبريوش، يعتبر محسن. العجينة تاعنا هكذا تلاصق، عاوني روحك بالكوبات، هذا ما كان باش الخبز تاعكم يجيكم خفيف وطري. انا درته صباح وطيبته هكا جوية. هنايا نحو كامل هذاك العجين اللي فيه غيدنا بالكوبات، ولا عاوني يدك بشوية فرينه، ماشي بزاف، parce que العجينة قلت لكم لازم العجينة تكون تتلاصق في اليدين. الحليب انا قلت لكم تقريبا 2 كيسان، بقى لي هذاك الحليب واش بقى لي منه غير شوية. هذه خير ما تروحوش الخبز من برا، ما بالكمش كيفاش يعجنوا، surtout رمضان هذا راهم يعجنوا à peu près برك. انا نشوف فيهم يصورونا يعني les vidéos كيفاش. نخلوه هنا يخمر، نخلوه يخمر bien sûr صافي الحجم تاعو. انا وريتكم الحليب شحال بقى لي من 2 كيسان من الكاس الثاني. تحبوا تجمعوا بالماء جمعوا بالماء عادي، بصح هنا بعد ما تفاعلتنا الخميره وخمرتنا نكسروا هنا الخمور. قلت لكم كي العجينة تاعكم كي تخمر تعاود تشد روحها شوية. نجو نقسموها. انا هنايا خرجت لي 7 خبزات، نوعا ما ماشي كبار بزاف ماشي صغار بزاف. نتوما ملي جيتو من الناس اللي توزن وزنهم 90 غرام تحصلوا على 10 خبزات صغار، ولا تحبوا ديروا خبزات كبار كيما حبيتو، يعني ماشي شي pas obligé. يجيكم واحد الخبز خفيف وطري وبنين وريحه هذيك الزيتون والفرماج. انا ما درتلهمش كامل الفرماج، كي درت لهم فرماج كاين خليت درت لهم غير الزيتون برك. هذا ما كان c'est pas obligé. كي يفضل لك هكذا مطاجي الزيتون، ما عندك الزيتون في الدار effilé ماشي شرط. اذا عندك هكا زيتون خضر قطعية، ماشي شرط تروحي تشري زيتون effilé. لا راني façonner فيها. اللي وصلت لهنا قلت لكم ما تنساوش بهذاك ال j'aime وال commentaire. حبيت نشوف les commentaires تاعكم، ماكمش تعلقوا لي كامل، تدخلوا تفرجوا ما تخلوا لي j'aime ما تخلوا لي commentaire. نعاونوا يدينا غير بشوية فرينه، نحلوا العجينة. جو انا نحب الخبز رقيق، c'est pour ça حليتها الخبز رقيق. نتوما اذا تحبوا الخبز تاعكم مرفوض شوية يعني عالي يجي فيه البابا، ما تعجنوهش كيما انا باش نتفاهموا. انا كي تشوفوا الخبز تاعي رقيق حليته رقيق. باش مانيش حابة الخبز تاعي يكون فيه البابا هذاك. نجيو نديرو هكا تزيين بسيط، نجيبو coupe-pâte ولا موس ولا نديرو هكا خطوط، ونديرو صفار البيض، حبه بيضة كاملة، نزيد لها شوية حليب. والتزيين قلت لكم كاوكاو، قلت لكم كاوكاو راني عيانه، راني صايمه، لا غالب اعذروني. شوية زيتون effilé ولا عندك زيتون خضر هذاك شليه وقطعيه هكا ديما effilé بيدك، شوية فرماج، ما تحبوا تقدروا تزيدوا شوية بصل، شوية طوماطيش، عندكم طوماطيش cerise ديروا شوية طوماطيش، يمد المنظر شباب للخبز. قلت لكم بلا ما تشروه من برا. bien sûr نعاودو نخلوه يخمر la deuxième fois ويطيب على درجة حرارة الفرن مسخن من قبل، نقول درجة حرارة 200 درجة باش الخبز يطلع. هاو الزيتون تاعي انايا، نديرو تزيين بسيط، هذا ما كان. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة البنات، ان شاء الله مازال وصفات اخرى. هاو رمضان déjà ليما 6 ايام قريب خلاص، profitez البنات، الصلاة والدعاء، صدقة، كل حاجة مليحة نديروها في رمضان. حاجة ماشي مليحة كامل كنا نديروها في الفطار البنات n'oublie ننساوها كامل خلاص، c'est bon. ان شاء الله تولينا هكا عادة، يعني دايما نقعدوا بالعادة هذه. رمضان تجي مرة في العمر، ما على بالناش est-ce que العام الجاي نصومو ما نصوموش، est-ce que نكونو حيين ما نكونوش من حيين. جبت شوية fromage portion كي يطيب يذوب. هنا عندكم fromage portion ديرو، ماشي pas obligé ديرو فرماج، قلت لكم شوية زيتون تزيين، زيتون كحل ثاني تقدروا ديروه تغسلوه بك مليح من الملح. قلت لكم شوية طوماطيش cerise ولا طوماطيش تقطعوها هكا، وشنو ما يوليش خبز الزيتون، يولي خبز الفوشيسي الفوشيكا. راني نزين معاكم هذاك الخبز، نديروه يخمر pour la deuxième، من بعد نطيبوه عادي كيما نطيبو الخبز. شوفوا الخبز تاعنا راكم تشوفوا فيه شحال شباب هكا، مازال ما طابش. ها الخبز تاعنا في طبق التقديم. نقول لكم ان شاء الله شهيتكم البنات في الجنة، نقول لكم صحة فطوركم، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. هاوليك جا طري وخفيف، راه يطيح الخبزة هذه ما نمشيوش بها هكذا. ها الخبز تاعنا نقطع معكم، شوفوا شحال منبل وشحال خفيف. نقول لكم البنات الى الملتقى ان شاء الله، صحة فطوركم، صحة سحوركم، bye bye.